فاتت، c'est l'histoire، l'affaire Fiston اللي apparemment a signé في un club égyptien. Oui, صح، Fiston signé في un club égyptien. حنايا Fiston on l'a attaqué déjà la CRL هنا في الجزائر، parce que نهار signa ال contrat، نهار signa ال contrat مع la JSK، لا لا لا، وين كي يكون عنده un problème لازم يروح قبل la CRL algérienne ومن بعد يروح الفيفا. حنايا on l'a attaqué في الفيفا وفي la CRL algérienne. Je pense انا نستناو ال verdict تاع la FIFA. On parlera de l'enterrement de la hache de guerre بينك وبين حناشي ان شاء الله، pour le bien de la JSK. هذا واش انا حابين. انا ما عنديش مشكل معاه، انا ما عنديش مشكل معاه، انا ما عنديش، انا قلبي بيض. Le problème qui se pose، هما ما يخلوكش تخدم، يخلونا نخدموا، انا ما يخلوناش نخدموا. كيفاش؟ مازال ما بداش la saison يهضروا، يعرفوا le recrutement، يعرفوا يدخلوا روحتهم. ما فهمتش انا، ils ont critiqué l'équipe ولا le staff avant que نبداو la compétition. وثاني حاجة اللي ما فهمتهاش، الناس بزاف ما فهموش، يقول لك شوف ملال علاه نحا دوما، ça veut dire la politique، ça veut dire دوما لازم حتى يخسر 4 ماتش، 5 ماتش باش يروح ديما. انا دوك انا ما فهمت والو. دوك راني دوك c'est ما une année et demie، دوك مازال ما وصلتش 2 ans، 2 ans في la JSK. نهار لقيتها في الطريق، لقيتها entre des mains في الطريق entre des mains des voyous، les comptes مغلوقين، دراهم ما كاش، ونلعبوا la relégation. سلكنا، شافوا كاع الناس، سلكناها من la relégation، رحنا la finale la Coupe d'Algérie. Après le deuxième place championnat. Voilà، début de l'année شفتو. انا pour moi c'est des champions، parce que على بالكم واش صرا، c'est des champions moral، على بالكم واش صرا. ومن بعد ولينا la Champions League d'Afrique، درنا l'entame، entamينا la saison مليحة العام هذا. Je pense que ما كاش. لو كان نحكي من قبل، نقول ندير كاع هكا، يقولوا لي هذا كذاب، هذا ما يعرفش، هذا جا غير يهضر. دوك الحمد لله الخدمه، قلنا toujours الخدمة ولا ال football يتلعب sur le terrain. دوك حنايا ال terrain والاخر les statistiques اللي راهم يهضروا.